السلام عليكم معكم محمد نجمي في فيديو جديد ديال لا كونتابيليتي جينيرال بريسيزمون في لي كور ديال البكالوريا. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا شنو هو لو بيلون دوفرتور. ما يمكنش ندير لي طرافو دو فان ديكزارسيس وانا ما كنميتريزيش لو بيلون كونطابل. دونك هاد لو بيلون كونطابل لي في الديبار ديال ليكزارسيس كونطابل كنسميوه لو بيلون دوفرتور ولا لو بيلون انيسيال، وفي لا فان ديال ليكزارسيس كونطابل كنديروا ليه لو دريسمون وكنسميوه لو بيلون دو كلوتور. سي بيان. دونك باش نشرح لو بيلون مزيان حاولت ندير ان اكزومبل، داكوغ، نخدمو على واحد ليكزومبل وفي الاخر غادي نلقاو روسنا صاوبنا واحد لو بيلون اللي حنا فاهمينو. سي بيان. دونك اي واحد بغى يبدا واحد لو بروجي كيدير واحد ليتود دو فيزابيليتي اللي كنقولوا بالعربيه دراسه الجدوى. يعني كيدير واحد ليتود كوميرسيال، شنو هي الفكره ديالي، واش الناس يتقبلوها، واش كاينين دي كليون ديالها. واحد ليتود تكنيك، شحال نحتاج د الماتيريال د البيرسونيل اكسيتيرا ديال لي ريسورس. واحد ليتود باغ اكزومبل ايتود جوريديك، شنو هي لا فورم جوريديك ديال لا سوسيتي، واش غادي نختار وحده من لي سوسيتي دو كابيتال ولا لي سوسيتي دو بيرسون. اي سولون لو شوا je vais être opté par واحد لو ريجيم فيسكال خاضع لليار ولا الياس. ومن بعد غادي ندير واحد ليتود اللي هي ايتود فينونسيير اللي غادي نحاول نحط فيها دي دوكيومون كونطابل بريفيزيونيل. يعني نقول الا خدمت هذا العام ها لي شارج اللي نخسر، ها لي برودوي اللي غادي ندخل، ها كيفاش يكون لو بيلون ديالي اكسيتيرا. دونك سوبوزون حنا درنا هاد ليتود دو فيزابيليتي et nous avons constaté que pour commencer notre projet on a besoin d'une somme d'argent اللي هي لا فالور ديالها هي 100 مليون د سنتيم، يعني مليون ديال الدرهم. سي بيان. ولكن ملي بغينا نبداو لو بروجي حنا عندنا واحد لو كابيتال ديال 800 ميل درهم، يعني يلاه عندنا 80 مليون ديال الدرهم. اون اي بوزوان دو 200 ميل درهم. دونك بور avoir le financement ولا لو ريست دو فينانسمون nous avons contacté la banque. مشينا عند لا بنك وقلنا لهم بغينا ناخذوا واحد لومبران اللي هو ان كريدي دورابل، غادي ناخدوه من عندكم باش نكملوا لو فينانسمون ديالنا اللي هو مليون دو درهم. سي بيان. دونك عطاونا لا بنك واحد 200 ميل درهم وقلنا دابا اون دو ريسورس، واحد لا ريسورس سو فورم دو كابيتال اللي جبنا حنا، وعندنا واحد لومبران اللي خدينا من عند لا بنك. دونك لو توتال سي كومبيان؟ سي مليون دو درهم. هاد لي دو سو سون دي ريسورس، ولكن في اللونغاج ولا سولون لا لوجيك ولا اللونغاج لو جارغون كونتابل كنسميوهم le passif. Donc le passif, c'est quoi? Ce sont l'ensemble des ressources de l'entreprise. Et je peux dire ce que le passif, ouais, ce que je dois. شنو واجب عليا نخلص؟ واجب عليا نرد la banque l'emprunt, واجب عليا نرد les porteurs de capitaux le capital. Donc le passif, ce sont des ressources de l'entreprise et je peux l'appeler le passif comme je dois, ce que je dois. C'est bien. Donc les montants, bien sûr, هو le total. D'abord, هذاك 1 million, c'est quoi? C'est le total du passif. C'est bien. Je passe. بهذا لو باسيف هذا شنو غادي نديرو؟ خاصنا نشريو دي زاشا باش نقدروا نبداو لاكتيفيتي ديالنا. انا نفترض بالله بغيت ندير واحد مثلا خضار، داكوغ، واحد الخضار بغى يبدا لاكتيفيتي ديالو ولكن بغى يديرها دون فاسون مودرن، داكوغ. دونك مثلا في الاول قال باش نبدا لاكتيفيتي ديالي الفو بايي دي فري بريالابل او ديماراج. انا حاولت نوع لي شارج باش نحاولوا نقيسوا كاع لي بوسيبيليتي اللي ممكن يكونوا. لي فري بريالابل مثلا بغيتي تبدا لاكتيفيتي، عندك واحد الكونستركسيون ولا واحد البنايه خاصك تخلص عليها لي droits ولا لا conservation foncière. خاصك تخلص conservation foncière يعني تحفيظ العقاري. مثلا خاصك تخلص لي droits d'enregistrement، تخلص مثلا لي frais préalables au démarrage. يلاه بغيتي ديماري تقدر تخلص واحد السمسار اللي لقاك هاد الكونستركسيون اللي شريتي. ممكن تخلص مثلا لي frais ديال دو بوبليسيتي في البولتان اوفيسيال وفي واحد الجورنال ليغال، داكوغ. دونك كاين ان انسومبل دو شارج ا بايي. هاد لي شارج هادو غادي نسميوهم لي فخي بريالابل. سوبوزون كو خلصنا فيهم 2000 درهم. من بعد قلنا بوغ جيري هاد لونتربريز اون اي بوزوان دان لوجيسيال، اون بتيت ابليكاسيون اللي غادي نديرو فيها لي زارتيكل ديالنا اي اون فا جيري لو برودوي لو بروجي دون مانيير مودرن. سي بيان. لا فالور ديال هاد اللوجيسيال سي 12000 درهم. خاصنا واحد البنايه فينا نخدمو، واحد ريد شوسي ولا واحد المغازان ولا واحد المحل، دونك كونستركسيون. شريناه ب 30 مليون سنتيم. شرينا ماتيريال دو ترونسبور، واحد الهوندا باش نليفريو سوا لا مارشونديز ولا نجيبو تو دابور لا مارشونديز، هي 200 ميل درهم. وخدينا واحد الموبيليي دو بيرو، داكوغ.
et on a besoin d'un matériel informatique. هاد logiciel خاصو واحد لو PC، خاصنا واحد l'imprimante باش نطبعو، خاصنا مثلا واحد لو سكانر باش نقدروا ندخلوا لي دوني في البيسي ديالنا اكسيتيرا. دونك هذا ماتيريال انفورماتيك، سي بيان. دابا بغيت نبدا لاكتيفيتي، خاصني لو ستوك، خاصني لا مارشانديز، غادي نشري لا مارشانديز، سي بيان، غادي نكلاسيها كوم ستوك. من بعد نقول لك علاش حطيت لو ستوك تما، علاش لوجيسيال بعتو على الكونستركسيون اكسيتيرا، سي بيان. آه، واحد شويه د الفلوس خديتهم وانا نحطهم في لا بنك. هادشي كامل وباش شريت هادشي منين جبتو؟ جبتو من لو كابيتال بلس لومبران، يعني راس المال ولو كريدي اللي خديناه باش نفينونسيو لونسومبل دي بيزوان دو لونتربريز. بلس كو سا حطيت واحد لا سوم دارجون في لاكاس باش تكون عندي واحد لا ليكيديتي في لاكاس. خديت واحد لا سوم دارجون وحطيتها في لاكاس اللي لا فالور ديالها هي 20000 درهم. تري بيان. دابا لو توتال ديال كاع لي زومبلوا اللي درت، يعني ليوتيليزاسيون د لارجون، هو 1 مليون. ديجا كان عندي 1 مليون، استعملت 1 مليون. تري بيان، دونك ما مشات لي حتى شي حاجه. دونك توجور خاص يكون عندي l'ensemble ولا لو توتال دو ressources ايغال توتال دو لومبلوا، سي بيان. دونك هاد لومبلوا هذا، هاد لي زومبلوا هادو اللي استعملنا استعمالات د الفلوس كنسميوهم سولون لو جارغون دو لا كونتابيليتي لاكتيف. دونك لاكتيف سكو جو بوسيد، شنو كنملك. من اليوم نقدر نقول لك راني كنملك لوجيسيال، كنملك كونستركسيون، كنملك ماتيريال، كنملك ستوك، بنك، كاس اكسيتيرا. سي بيان. دونك je peux dire que le bilan, il se compose de deux colonnes. Donc la première colonne, c'est le passif, qui est les ressources de l'entreprise. Et deuxième colonne, c'est l'emploi, l'utilisation de ces ressources. D'accord? On passe. C'est bien. Vous voyez que les premiers éléments, comme les frais préalables au démarrage, logiciel, construction, matériel, mobilier du bureau, matériel informatique, il y a un critère commun entre l'ensemble de ces éléments. Tous ces éléments sont achetés par l'entreprise pour servir l'entreprise durablement. شريناها باش نخدموا بها durablement، ما شريناهاش باش نعاودوا نبيعوها. Donc ce sont des emplois، يعني ce sont des actifs. Et de plus, ممكن انني نقول عليهم ce sont des actifs immobilisés. كاينه mobilisé كتحرك، immobilisé acheté pour servir l'entreprise durablement. Ce sont des achats durables. دونك اي حاجه شريتها واحد لا سوسيتي باش تخدم بها وتبقى عندها، كتكلاسيها في الكلاس 2 وكتسميها actif immobilisé. Vous pouvez remarquer que le stock il est acheté pour le revendre. شريناه باش يسيركولي، باش يعاود يتباع. Tout d'abord, c'est un emploi, on est d'accord, c'est-à-dire c'est un actif, ولكن تشرى باش يتعاود يتباع. دونك ما نقدرش نكلاسيه في l'actif immobilisé وانا نسميه actif circulant وعطيتو le numéro 3. Très bien. On passe à autre chose. Il y a la trésorerie. La trésorerie active, هما les liquidités ou les disponibilités. Ce sont pas des actifs circulants et ce sont pas des actifs immobilisés. دونك ما نشريهمش باش يبقاو عندنا وما نشريهمش باش نعاودو نبيعهم. نو، سو سون دي ليكيديتي حطيناهم سوا في لا بنك لان عارفين نبداو نخلصو بلي شيك اولا نتخلصو بلي شيك. اي دو بلوس حطينا واحد لا سوم دارجون كوم ليكيديتي في لا كاس. اون باس. Concernant les ressources, il y a que nous les emplois qui sont des emplois durables et des emplois qui circulent et des liquidités, la même chose pour le passif. Le passif fuit des ressources durables qui dépassent une année. Je ne sais pas les ressources durables, c'est-à-dire ce sont des ressources اللي كندير لهم لو رومبورسمون ابخي اون اني. دونك لو كابيتال هو اخر حاجه غنفكر نردها، لان حنا مالين راس المال ما يمكنش اننا نقولوا نخلصوا روسنا حنا الاولين باقي لا بنك. اي لومبران سي كوا؟ سي ان كريدي دورابل. ديجا قلت لومبران سي ان كريدي دورابل كي ديباس اون اني. دونك كنكلاسيه تما. الا عندي شي ريسورس اللي غادي ندير لها لو رومبورسمون من بعد عام كتسمى فينونسمون بيرمانون. سينون الا كانت رومبورسابل في واحد لا دوغي، يعني لا دوغي ديشيونس الاجل ديالها قل من عام، غادي نسميها باسيف سيركولون. دونك لو باسيف سيركولون سو سون دي ressources avec un échéance qui ne dépasse pas une année. Très bien. Sinon دابا الا عطاتني مثلا لا بنك واحد لو كريدي غير ديال 7 جور 10 جور 15 جور، يعني شنو كنسميوهم مثلا لي فاسيليتي دو كاس اولا اللي كنسميوهم لو ريكور بانكير. سي بيان. هاد لي زيليمون هادو كيدخلوا عندنا في تريزوري باسيف، سي بيان، وكنسميه بنك كريديتور. البنك اللي كيكون عندي في الجهه ديال لاكتيف كنسميه بنك ديبيتور، والبنك اللي كيكون عندي في الجهه ديال لاكتيف بنك كريديتور. دابا شكون اللي خلاني مثلا في الجهه ديال لاكتيف ناخذ اللوجيسيال قبل من الكونستركسيون والكونستركسيون قبل من الماتيريال دو ترونسبور؟ Il y a un critère de classement. Ce critère, on va l'appeler la liquidité.
on classe les éléments de l'actif selon la liquidité. Je sais que le logiciel, c'est un élément de l'actif immobilisé et la construction, ce sont des éléments généralement de l'actif immobilisé, mais comment je vais les classer? Je vais les classer selon la liquidité. Je ne la liquidité, c'est ma capacité de transformer l'élément en disponibilité ou en liquidité. يعني مثلا واش ساهل نحول ستوك لا ليكيديتي ولا كونستركسيون فورسيمون سي لي ستوك لقينا لي ستوك لتحت ولا كونستركسيون فوقها داكوغ الا دابا مثلا باش تزيد تفهم هادشي تصور انك درتي يعني لا فايت ولا عندك واحد لا كريز فينونسيير وجا شي واحد قال لهاد الخضار هذا خصك تخلص دابا خصك تخلصني دابا بغيت تعطيني لا سوم دارجون اللي كنسالي غادي يقول ليه اتون جو في شيرشي دون لا كاس واش عندي شي حاجه لا كاس ما فيها والو دونك جو في فوار ما بانك مشى لو كونت بونكير ما لقى والو. Après, j'ai essayé de commercialiser mon stock. غنتسناك دونك قد ما انا كنطلع ولا ديفيكولتي كتزاد يعني لا ليكيديتي كتولي قاصحه دونك هادشي باش قلت الفوق في لو هو دو بيلون واحد لا ليكيديتي كي فيبل وعندنا واحد فورت في ليكيديتي اون با دو بيلون الا انا طلعت ماتيريال انفورماتيك سي فورسيمون ميمكنش تبيع الموبيليو دو بيرو تخلي الماتيريال انفورماتيك تبيع الماتيريال انفورماتيك عاد الموبيليو دو بيرو عاد ماتيريال دو ترونسبور عاد الكونستركسيون بحال شي واحد عنده كريز فينونسيير غادي يبيع الطوموبيل وما يمكنش يبيع الدار هي الاولى حتى يبيع الطوموبيل عاد الا ما خلصش لو كريدي يبيع الدار سي بيان لو لوجيسيال منين كنبيع لي زيليمون اللي هما انكوربورابل اللي هما طونجيبل يعني انتوشابل هاد لي زيليمون هادو منين كنبيعهم يعني وليت كنبيع لا سوسيتي يعني نبيع لا مارك نبيع الفون كوميرسيال نبيع لي بروفي البراءة الاختراع ديال لا سوسيتي مي صافي مشات لا سوسيتي دارت فايت لو ديرنيي élément هما لي زيليمون corporels c'est bien concernant les éléments dial le passif sont classés selon l'exigibilité et l'exigibilité c'est quoi l'exigibilité c'est la date ou la durée entre la naissance de la dette et l'échéance de la dette يعني هو ديك لا ديوغي ما بين نهاراش تكريا الكريدي ونهاراش خاص يتخلص الكريدي قلنا في التريزوري باسيف باغ اكزومبل شنو كنلقاو ديك لا بنك كريديتور اللي كتعطيني فاسيليتي دو كاس دو 7 جور مثلا كاينين دي زونتربريز اللي كيسنيو مع لا بنك بلا في الاخر د العام ديروا لنا دي فاسيليتي دو كاس باش نقدروا نلقاو باش نخلصوا الخدامه لحقاش لي سالاري كاملين تيبغيو يتخلصوا ياخذوا لي سالاري ديالهم في لا فان ديال لو موا عطاونا دي فاسيليتي دي كاس ومن بعد راه غادي نعاودوا حنا نديروا دي فيرمون في الكونت بونكير ديالنا من بعد غير 7 جور يبدا لو موا ولا هذا وغادي يخلصونا لي كليون غادي نخلصوكم وغادي نتجاوزوا هذه الازمه ولكن لا بنك كتعطيك هاد لي فاسيليتي دو كاس كتاخذ دي زانتيغي ديالها دونك كتعطيهم 7 جور 15 جور تري بيان لو باسيف سيركولون هو واحد الفورنيسور اللي كيعطيني واحد لو كريدي وكيكون هاد لو كريدي مثلا المغرب لو فورنيسور كيعطيك كريدي ديال 1 موا ديال 15 جور ديال 1 سيمين ديال 3 موا او ماكسيموم فورنيسور ما خلصتيش في 3 موا راه كيدعيك في المحكمه سي بيان من بعد نمشيو لومبران انت ثاني مع واحد لا بنك واحد لومبران ممكن يوصل حتى ل 15 عام داكوغ يعني واحد ليكزيجيبيليتي تري فابل واش هو قريب يتخلص نو تري فابل تقدر تكون فوق عام دونك ليسونسيال فوق عام عامين 3 سنين 15 عام اون سي با لو كابيتال سي لا ديرنيير شوز سي بيان nous avons dit que l'exigibilité en haut de bilan c'est faible et en bas de bilan c'est très très forte c'est bien on passe à autre chose j'ai essayé de mentionner des éléments اللي ما خدمناش بهم في هذا الكا اللي كيتستعملوا مزيان في هذا ليكزارسيس كامل حاولت انا ناخذ لي زيليمون اللي كيتستعملوا مزيان اما لي زيليمون ديال لو بيلون كثار مثلا هنا علاش ما حطيتش لو فورنيسور عطيت واحد القيمه لحقاش باقي ما بديناش لاكتيفيتي ولكن الا كان عندك لو فورنيسور راه كيتكلاسا مع الباسيف سيركولون دابا الا سولتك علاش غتقول لي تو دابا لو فورنيسور تيعطيني دي مارشانديز دونك بالنسبه ليا راه كيعطيني دي ريسورس داكوغ ou des ressources payées فواحد لا durée à court terme d'accord يعني فواحد un mois 15 jours 3 mois donc اعتبرته parmi les ressources à court terme donc passif circulant l'état ملي كتعطيك دي فاسيليتي ولا ملي كتكون تتسالك لا تيفيا راه كتسالهاك على 1 mois ولا 3 mois ديجا لي ريجيم اللي كاينين ديال لا تيفيا سوا مونسيوال سوا تريمستريال خاصك تخلص ليطا من بعد شهر ولا 3 شهور سي بيان لو كليون الا لاحظتوا في لاكتيف سيركولون تحت ستوك كاين لو كليون هو داك السيد اللي بعنا ليه كيف ما لو فورنيسور كيتسنى شهر ولا 3 شهور ماكسيموم لو كليون حتى هو شهر ولا 3 شهور حنا اصلا الا كان تعطينا لو فورنيسور 3 شهور غادي نعطيو لو كليون شهر باش توجور حنا نكونوا افونتاجو بارابور aux autres دونك لو كليون كنعطيوه دي كريونس كليون ولو فورنيسور كنعطيوه لي ديت فورنيسور سي بيان
هذاك لو dernier élément اللي هو لا بنك اللي شرحناه قلنا بنك كريديتور اللي كتعطيني فاسيلتي دو كاس كنسميهم découverte في لا كونطابيليتي كنسميوها recours bancaire. Très bien. Maintenant, on va classer هذاك l'actif immobilisé, mais cette fois, on va détailler plus هاد les éléments. إلا لاحظتوا مثلا شنو الفرق ما بين logiciel et construction. Logiciel, c'est quelque chose intouchable. Donc, c'est un actif immobilisé. حتى la construction, actif immobilisé. حتى les frais préalables au démarrage, ce sont des éléments de l'actif immobilisé. Mais les frais préalables au démarrage, شنو غادي نسميهم؟ نسميهم actif immobilisé ولكن اون نون فالور، ما عندوش واحد القيمه. علاش ما بقاتش عنده قيمه؟ لانه ما بقيتش نقدر نستافد منه من بعد. ما تجيش تقول لي ونهار بديت لا سوسيتي خلصت واحد السمسار صافي خلصتيه، ما بقيتش تقدر تستافد من داكشي. لي زيليمون الاخرين اللي ديال لاكتيف موزي تقدر تستافد منهم. لوجيسيال نقدروا نعاودوا نبيعوه، داكوغ، الا كنا شريناه باش نعاودوا نبيعوه، ما شريناش غير لي دروا ديوتيليزاسيون. الكونستركسيون نقدروا نعاودوا نبيعوها بيان سور، ماتيريال اكسيتيرا، ما حنا ما شريناهمش باش نبيعوهم، داكشي باش سميناهم immobilisés. C'est bien. Donc, tous les éléments, construction, etc., ce sont des immobilisations corporelles. D'accord? Ce sont des immobilisations corporelles. Melmoussi, touchable. Logiciel, ce sont des immobilisations incorporelles. Il y a un détail. Immobilisation, c'est un actif immobilisé, ou de plus, c'est incorporel. On a les frais préalables au démarrage, ou là les frais de publicité de départ, ou là les droits d'enregistrement. Dès que le départ de la société, une seule fois, la vie de l'entreprise, كتسميه des immobilisations en non-valeur. En non-valeur, ما نقدرش نبقى نستعملها مرة أخرى. Merci pour votre attention et à la prochaine. Concernant les numéros de poste, هما اللي غادي نشرح المرة الجاية. Mais دابا شنو كنعرف بلي الكلاس 1 سميتها الفينونسمون بيرمانون. كلاس 2 سميتها l'actif immobilisé. Classe 3, actif circulant. Classe 4, passif circulant. Trésorerie 5. إلا لاحظتوا واحد القضية، راهم بحال بغيتي تكتب 5، داكوغ. Et de plus, sont classés selon هذاك امتى احتاجينا لهم. بدينا خاصنا بعدا كابيتال سمينا 1، منين كان عندنا كابيتال شرينا باش نخدمو سميناها 2، بغيت نبدا الخدمه قلت خاصني ستوك سميتها 3، منين بديت الخدمه وليت كنتسلف من عند الفورنيسور اكسيتيرا ولات ليطا كتسني لا تي في سميناها 4. Au trésorerie, c'est la liquidité de l'entreprise. Merci pour votre attention.